بيراميدز ضيع مجهود الاتحاد بعد اللي حصل ده، وان بيراميدز يخسر 1-0 من المصري والمصري يتصدر. ضيع مجهود الاتحاد اللي بيعمله مع نادي الزمالك من اول الموسم. عايز اقول لك كده، يعني الزمالك كان المفروض النهارده بيقول لك يكسب يتصدر، لا النهارده يكسب ما يتصدرش، يبقى المركز الثاني. تعثر النادي الاهلي اللي عمالين يعملوا حكام واللي عمالين شغالين فيه كده من بدايه الموسم، برضه ان النادي الاهلي يعني ركله جزاء غير محتسبه، وهدف ملغي امبارح، والمباراه اللي بعديها برضه ظلم تحكيمي. برضه بيلعبوا كل ده لصالح نادي الزمالك، لكن برضه بيراميدز راح ضيع لهم كل اللي بيعملوه. المصري النهارده كده اتصدر وبقى هو المتصدر، والزمالك في حاله انه هو حاليا دلوقتي كسبان 2-0 بعد طبعا طرد في الدقيقه الاولى. يعني انت عايز ضربه جزاء ماشي، عايز ضربه جزاء، عايز طرد في بدايه اللقاء ماشي، اللي انت عايزه كله هنعمله لك. اهم حاجه بس يكسب، وعشان يعني تطلع فوق وننزل اللي احنا عايزين ننزله ونطلع اللي احنا عايزين نطلعه. في البدايه كده يا عزيزي، الكلام اللي طالع النهارده كده بخصوص امام عاشور. يعني بعيد عن ده كله، ده امام عاشور المفروض ان النادي الاهلي اعلن انه رجوعه للتدريبات، وده مزعل ناس كتير جدا. اول واحد كده طلع يعني كابتن خالد الغندور بيقول لك طب كان ايه فايدتها يعني؟ ما حدش بعد كده يكلمني عن مبادئ ويكلمني على حاجات تانية. طيب بالنسبه وحضرتك ليك في الموضوع، انت معروف انك انت انتمائك زملكاوي. الاهلي يغرم امام عاشور براحته، يرجعه براحته، يبيعه براحته، اللي عايز يعمله معاه براحته، انما انت روح راجع فرقتك الاول وبعدين ابقى تعالى اتكلم. بعيد عنك الموضوع ده تماما يعني، وبعيد عن اي زملكاوي. انت ايه اللي يخصك اللعيب اللي هو اللعيب عندك، ولا النادي بتاعك؟ انت بتشجع نادي الزمالك براحتك. لما انت تروح تفكر تغرم لعيبتك اللي عندك الاول، معلش يا اخويا كده، لما تغرمهم وترجعهم يعني وتشوف اللي متغر اللي اخطا مين وتغرمه وترجعه، وقتها يبقى وقتها تتكلم وتطلع تتكلم معاه. ادام انت اللعيب اللي عندك دلوقتي يعني 3 لعيبه اخطاوا في الامارات ما غرمتهمش، شيكابالا اخطا ما غرمتوش، دونج اخطا، الناس دي كلها اخطات في المدير الفني، واللي اخطا في نادي الزمالك وخلى ما شاء الله يعني المصايب مصايب معروفه. انت ما غرمتوش، لما تغرمهم زي ما الاهلي كده غرم امام عاشور، ايا كان اللي عمله امام عاشور، ويغرمه وتقعدوا اسبوع وتقعدوا اسبوع وغرامه 10% من راتبه، ده غير انك انت كان هيتحرم من انتر كونتيننتال. تبقى ساعتها تطلع تتكلم زي ما بتقول كده مبادئ الاهلي ومش مبادئ الاهلي. ادام انت يعني الكلمتين دول موجهين، ادام انت بعيد عنك الموضوع يبقى خليك بعيد عنك الموضوع، ما تطلعش تتكلم فيه. زي مثلا واحد كده زي اسامه حسن طالع يقول لك ان جماهير النادي الاهلي ضاغطين وشهم في الارض. ليه يا اخويا؟ هو احنا اتف على وشنا وقعدنا نمسح كده ولا ايه؟ ولا ايه الموضوع يعني؟ ده انت لحد دلوقتي كده وشك عمال تمسحه كده من يعني التفاهه اللي على وشك بتمسحها من موضوع شيكابالا قبل كده وكهربا. جه دلوقتي بتتكلم على امام عاشور. طب امام عاشور على الاقل كان موجود يعني. الخطا اللي اخطاه كان يعني في الغرف المغلقه. حضرتك انت اللي اخطاك فيه كان على الملا كلها، اخطائكم كلها ومصايبكم كلها على الملا. طالع دلوقتي تتكلم ومش عارف زي ما قلت قبل كده، يعني ليه الاعلام مش بيتكلم على الناس اللي بيطلعوا ويتكلموا، او واحد زي ده ملوش في الموضوع خالص يعني هو ملوش في الموضوع، هو شغلانته كلها في البرنامج انه قاعد بس يتكلم عن النادي الاهلي وخلاص. وجعك قوي يعني النادي الاهلي تعبك كتير، الله اعلم. لكن كل واحد بيتكلم زي ما هو عايز. النادي الاهلي امام غلط عاقبه، الراجل رجع اعتذر رجع يلعب مع النادي الثاني. انت بقى عايز النادي الاهلي يبيعه؟ طب لما انتم مش بتقولوا يعني مش كويس امام، امال جمال عبد الحميد طلع ليه يقول لك ناخد امام والدنيا تبقى تمام؟ لو الاهلي ما هيبيع امام وهيمشي امام ورجع نستقبله لعيب كويس جدا ناخده في نادي الزمالك. اه طيب بقول لك ان ما فيش لعيب عنده بيخطأ. طب ازاي ما فيش عندك لعيب بيخطأ وكل الكوارث دي طالعه من عندك؟ اشمعنى يعني اي غلطه تطلع عند النادي الاهلي تمسكوها كلها ترند، والغلطات عندكم وتداروا عليها وتبقى فضيحكم بجناجل؟ سبحان الله. طيب وشوف الفيديو.